بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إذا نواصل مع درس الاهتزازات. مازلنا في الدوزيام شابيتر متعلق بالفورماليزم دو لاغرانج، وكنا توقفنا عند لا بروميير ابليكاسيون، والآن نديرو لو دوزيام اكزامبل. دونك كان عندنا لو بروميير اكزامبل، دوكا نديرو لو دوزيام اكزامبل. هذا لو دوزيام اكزامبل عفوا طويل شويه في الحقيقه، طويل شويه، ممكن يدينا يكون الفيديو طويل شويه ولكن يحتاج صبر. ما نقدرش نقسمه لانه نفس التمرين ما يجيش مقسوم. المهم نحاولوا نختصروا دون الاخلال بالمعنى. وهذا التمرين ماهوش صعيب ولكن شويه معقد، وتعمدت درت التمرين فيه تقريبا معظم الحالات اللي ممكن يتلاقى معها الطالب. بالتالي اذا انا في ظني انه اذا قدر التمرين يفهم مليح، يفهم ماشي يحفظ الحل. اذا فهم مليح الحل تاع التمرين هذا، اعتقد انه يلقى سهوله في التمارين القادمه ان شاء الله. اذا في الاكزرسيس هذا عندنا اون بار عندها اون ماس، دونك لا ماس تاعها اني با نيغليجابل، عندها اون ماس، وعندي في لو سونتر دو غرافيتي نتاعها ان روسور كا. elle fait rotation par rapport au point O في l'extrémité لتحت. بعد عندي هنايا ان سيلندر كيدير الرولمون سون غليسمون. عندي هنايا ان سيلندر يدير لنا الرولمون سون غليسمون. اونتر لي دو سيستيم هادو، لي سو سيستيم هادو، كاين انتيج انديفورمابل، معناها غير قابله للتشوه، ودو ماس نيغليجابل، دونك ما عندهاش كتله، مهمله الابعاد. وفي السيلندر هذا في لو بوين بي عندنا ان امورتيسور، نبلاسيو ان امورتيسور. دونك هذا هو السيستم تاعنا، لا بار تدور بان اونغل تيتا، ولو سيلندر يدور ان اونغل في. دونك هذا هو. ورانا كاتبين هنا بلي لو ديسك اي رولمون سون غليسمون، معناه عندي رولمون سون غليسمون، دونك عندي ان كونديسيون سينيماتيك. اول سؤال هو كالكولي لو دوغري دو ليبرتي دو سيستيم، كيما قلت لكم دائما اول حاجه هو لو دوغري دو ليبرتي، ومن بعد كالكولي لينيرجي سينيتيك، لينيرجي بوتونسييل، لا فونكسيون دو ديسيباسيون، ومن بعد ديتيرميني l'équation différentielle du mouvement par rapport à θ, bien sûr en utilisant le formalisme اللي قريناه. 6. déduire la pulsation propre et le facteur d'amortissement. نبداو مع لو بروميير بوين، نبداو مع لو دوغري دو ليبرتي. اول حاجه نخيروا لو نومبر دو بارامتر اللي كاين. عجل قلنا دائما انه باش نحسبوا لو دوغري دو ليبرتي لازم لنا دو شوز، لازم لنا نومبر دو بارامتر توتال ونومبر دو ليزون. اذا لازم عليك تحدد هذه الاثنين باش تقدر باستعمالهما تحسب لو دوغري دو ليبرتي. اذا النومبر دو بارامتر دو موفمون واش عندنا يا جماعه؟ عندنا لو اكس يو جي، لو ديبلاسمون هذا تاع لو روسور. شوفوا واش قلت لكم، كاين دي بوين لازم تروح تروبيريهم، كاين لو روسور وين كاين لامورتيسور. عندي لو بوين ا، على جال عندي هنا اون بار دو ماس نيغليجابل، عندي فيها دو اكستريميتي يتحركوا، وحده عندها علاقه مع لا بار وحده مع لو سيلندر. دونك لازم نشوف ثانيتيك لو اكس ا سي ان بارامتر دو موفمون. دو ميم بالنسبه لو اكس بي هو لو ديبلاسمون تاع لامورتيسور. وعندي لونغل تيتا، عندي لونغل تيتا، وعندي بيان سور لونغل في. دونك او توتال نلقى بلي عندي 5 بارامتر. هذه اول خطوه داخل لو دوغري دو ليبرتي، انك تحدد نومبر دو بارامتر توتال. الجماعه ممكن يسقسوا على الايكغاك، كنت نبهت عليها انه تحب تدخل الايكغاك، دخل الايكغاك. دونك عندك ايكغاك جي، ايكغاك ا، ايكغاك بي. بيان سور من بعد ثانيتيك راح يدخلوا لي رولاسيون تاع الايكغاك، بالتالي نطيحوا في لا ميم شوز. دونك تزيد 3 ايكغاك راح تزيد 3 رولاسيون، وبالتالي
ما نديروهمش باش ما نطولوش في الحل تاعنا. دوكا بعد ما لقينا بلي عندنا 5 بارامتر راح نشوفوا لي ليزون. صح، عندي ان تريونغل دائما، دونك عندي هنا راح نشوف لي ليزون جيومتريك. هاو اكس ا، دونك راهو مقابل لونغل تيتا، دونك عندي ال سينوس تيتا، وقلنا بوتيت ديفورماسيون ولا بوتيت اوسياسيون، دونك عندي سينوس تيتا تيغال تيتا. اكس جي كيف كيف ما جي في لامواتوري، باسكو حنا على بالنا بلي لو سونتر دو غرافيتي يجي في المنتصف، اذا من لهنا عندي ال سور 2، دونك تجيني ال سور 2 سينوس تيتا، و سينوس تيتا هي تيتا، دونك تجيني ال سور 2 تيتا. هذه بالنسبه لاكس جي والاكس ا. دوكا نجي نشوف اون اوتر ريلاسيون اللي هي لو رولمون سون غليسمون، كنا حكينا عليها، وهي سي اون ريلاسيون سينيماتيك، كنا هضرنا هذه جيومتريك جبناها من تريونغل اكس ا اكس جي. دوكا نشوفوا لو رولمون سون غليسمون واش يعطينا. بون هذا اكس بي، اكس بي هو لو ديبلاسمون هذا زائد لو ديبلاسمون هذا. رجال هذا يدور وينتقل، اذا الانتقال منا لهنا، دونك لازم نستعمل لو ستيلو بالك باش تشوفوها. هذا هو اكس بي، دونك هو هذا زائد هذا، اذا هو ان بريم بلس ان بريم بي، هذا هو ان بريم بي، ها هو بي وراه، يعني هذا هو بي وهذا هو نفسه. دونك هذا هو لو اكس بي نتاعي في الحقيقه واش يساوي. دونك اكس بي واش راح يساوي؟ انا على بالي بلي لو سونتر ينتقل ار تيتا، كنا درناها في الموسون غليسمون ار تيتا، وهذا هنا تلاحظوا بلي عندي مثلث، هذا ار سينوس في، دونك نفاصي هذو باش تشوفوه لي مليح. كان تلاحظوا معايا هنايا نلقى بلي عندي مثلث هاواك، فوالا، وهذا المثلث دونك هذا هو الان بريم بي، كتيبه بلا سوري صعيبه شويه. ان بريم بي راه مقابل للزاويه في، اذا نقدروا نكتبوه بلي هو ار على نصف القطر تاع السيلندر، ار سينوس تيتا، سينوس في عفوا هو نفسه سينوس في تيغال في، باسكو عندنا دي بوتيت اوسياسيون، حنا نقراو غير لي بوتيت اوسياسيون، ما نكتبوهاش، ديروها في راسكم بلي رانا في لي بوتيت اوسياسيون، غير اذا قلنا لكم ما كاش بوتيت اوسياسيون هذاك النهار تعاملوا معاه على حسب واش نوجهوكم. اذا راني خرج اكس بي لا تروازيام ريلاسيون اللي عندها علاقه مع في، اكس بي تيغال 2 فوا ار فوا في، فوا في، سوبريمي هذا اذا هذه الامر اللي يتعلق ب اكس بي. نجو نشوفو عندنا اون اوتر ريلاسيون، هاد لا ريلاسيون لازم حتى تنتبه لها. واش نلاحظوا؟ مادام هنا عندي اون تيج دو ماس نيغليجابل، دونك ما عندهاش انرجي سينيتيك، هذه من بعد نحتاجوها، بصح قال لي بلي انديفورمابل، هذه حنا نقولوها لكم في لي نونسي تاع ليكزيرسيس بلي انديفورمابل. سمحوا لي برك ندير النظري نسيتهم. انديفورمابل واش راح يصير لنا جماعه؟ دونك لازم لو بوين ا، ديبلاسمون تاع لو بوين ا هو نفسه الديبلاسمون تاع لو بوين بي. كيفاش راح نفهمكم؟ شوفوا معايا مثلا هذه، اذا انتقلت هذه، واش ينتقل هذه النقطه؟ اذا انتقلت هذه ب 2 سنتيمتر، هذه تنتقل ب 2 سنتيمتر، ما تقدرش هذه تطبعها ب 2 سنتيمتر وهذه تدنا ب 1 سنتيمتر، دونك مستحيل. علاش؟ لانها سوليد. بار كونتر لو نشوف هذا تاع السيليكون يقدر، لانه يدي فورما، يقدر هذا يدير هكذا، بالتالي هذا يدنا، هذا ما يدناش اصلا. مثلا تشوفوا
لانه علاه لانه ديفورمابل ماهوش سوليد ماهوش ريجيد عفوا. بار كونطر هذه الي ريجيد، دونك اذا دنيت هذه بصفه تدنا. لهذا حنا نزيدو اون ريلاسيون اللي تقول بلي لازم اكس ا تساوي اكس بي. هذا هو الانطلاق نتاعنا، اكس ا تساوي اكس بي. اذا نقدروا نطلقوا من المفهوم هذا باش نديروا اكس ا تساوي اكس بي. دونك معناه ال تيتا، علاش؟ لانه اكس ا تساوي ال تيتا وتساوي 2 ار في لانه هي اكس بي. وهكذا نزيدوا لا كاتريام ريلاسيون. اذا شحال لقيت من الايكواسيون عندي؟ لقيت عندي 4 ريلاسيون. اذا ام ايتيغال 4. كي نجيو نحسبوا لو دوغري دو ليبرتي حنا نلقاو باللي نومبر دو بارامتر كان 5 ولي ليزون 5 موان 1. دونك عندي ان سول دوغري دو ليبرتي وتيتا مادام كلهم شوفوا مليح معايا كلهم هنا تقدر تكتبهم فونكسيون دو تيتا كلهم، حتى الاكس بي تقدر تعوض فيه هنا بتيتا، تقدر فيه تعوضها بتيتا وتلقى روحك باللي اكس بي اون فونكسيون دو تيتا، وتلقى في اون فونكسيون دو تيتا، والاكس جي اون فونكسيون دو تيتا، والاكس ا اون فونكسيون دو تيتا. دونك تيتا هي لا كوردون جينيراليزي، هو لو بارامتر انديبوندون والاخرين هما اللي متعلقين به. مادام عندي ان سول بارامتر انديبوندون دونك واش نقول؟ نحتاج اون سول ايكواسيون ديفيرونسيال فقط تكفيني بور ديكرير لو كومبورتمون دو سيستيم تاعنا. عفوا. الآن نروحو لو كالكول دو لينيرجي سينيتيك. نروحو لو كالكول دو لينيرجي سينيتيك. هنا واش نروبيريو لي سوليد نتاعنا اللي عندهم اون ماس. كي نروبيريو لي سوليد اللي عندهم اون ماس واش راح نديرو لهم؟ راح نحسبوا لهم لينيرجي سينيتيك. اذا هنا واش عندي؟ عندي لينيرجي سينيتيك تاع لابار هذه على جال عندها اون ماس، وعندي ايضا لينيرجي سينيتيك دو سيلندر. الباقي كوم لو روسور ما عندوش، لامورتيسور ما عندوش، وهذه قلنا دو ماس نيجليجابل دونك ما عندهاش. دونك لازم نحسب دو انرجي سينيتيك، والانرجي سينيتيك توتال هي لا سوم دي دو. دوكا نروحو نحسبو تاع لابار. نبداو بلابار ومن بعد نروحو لو سيلندر. هاذيك لابار دونك ندير ان موفمون دو روتاسيون بارابور او سوندر بوان او، ماهيش الدور بالنسبه لمركز العطله وانما راهي الدور بالنسبه ليكستريميتي نتاعها. دونك لازم لو مومون دينيرسي ندوه بارابور او زاكس او سوندر دو روتاسيون، l'axe de rotation. هنا دونك لازم ندير بارابور او. غير نقول لكم مومون دينيرسي بارابور ان بوان ولا بارابور ان اكس اللي ما يمرش من مركز العطله، ولا بارابور ان بوان ديفيرون بارابور او سونتر دو غرافيتي، دير في راسك بلي لازم تروح للتيورام دو هويغنز. اذا لا بار اي اون روتاسيون بارابور او، نهاوليك لو سونتر دو روتاسيون او، و لونغ دو روتاسيون اي تيتا. دونك باينه بلي حنا نكتبو ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور اي بارابور او عفوا تيتا بوان او كاري. يبقى لنا لو مومون دينيرسي بارابور او واش يساوي؟ يساوي لو مومون دينيرسي بارابور جي بارابور او سونتر دو غرافيتي بلس لا ماس تاع لا بار fois la distance entre le centre de rotation et le centre de gravité, donc OG au carré. OG au carré هو L sur 2 على جال هذه كامل L وهذه L sur 2. Donc le moment d'inertie d'une barre par rapport au centre de gravité معروف بلي ML au carré sur 12. و la distance OG 1/2. Donc نقدر فاسيلمون نحسب لو سونتر عفوا لو مومون دينيرسي بارابور او اللي يخرج لي ام ال كاري سور 3.
دونك نعوض هنا، نعوض هنايا، ولاحظوا انه دائما نخلي ان دومي اون فاكتور نحتاجه من بعد، ونخلي لا فيتاس اون فاكتور نحتاجه من بعد. صح، هذه بالنسبه لينيرجي سينيتيك دو لابار. بعد ما كملنا لابار هاني عوضت، بقات لي لو ديسك. لو ديسك راه رولمون سون غليسمون جماعه. كل ما تشوف ولا كل ما يقول لك كاين ان رولمون سون غليسمون، دير في راسك بلي عندك دو موفمون، عندك ان موفمون دو ترانسلاسيون، عندك حركه انسحابيه، عندك ان موفمون دو روتاسيون، حركه دائريه. اذا واش لازم عليك؟ لازم عليك اخي الكريم تحسب دوز انرجي سينيتيك، انرجي سينيتيك بور لا ترانسلاسيون، انرجي سينيتيك بور لا روتاسيون. دونك لينرجي سينيتيك تاع ديسك وحده ولا تاع السيلندر حاجه هي لا ميم، هي في حد ذاتها فيها زوج لداخل. دونك لو ديسك qui tourne au roulement sans glissement، دونك عندي une translation plus une rotation. دونك لازم تحسب دوز انرجي سينيتيك، وحده بور لا ترانسلاسيون وحده بور لا روتاسيون. اكس ان هذا اكس ان كنا حسبناها من قبل في ليزون اللي هو ار في، حاجه قلنا لو سونتر يدير ان ديبلاسمون، مادام رولمون سون غليسمون لو سونتر يدير ار فوا في. لو مومون دينيرسي بارابور او سونتر دو غرافيتي تاع ان ديسك معروف بلي هو ام ار كاري سور دو، والاكس سي اللي هو نقصدو به الاكس ان هنا لانه هو لو سونتر نتاع الديسك، راح نسموه، راح يكون ار في كيما قلت لكم. دونك جو رومبلاس، نجي الام هذه راهي ام، اكس بوان تولي ار في بوان او كاري، ان دومي لو مومون دينيرسي هو ان دومي ام ار او كاري فوا في بوان، نخرج في بوان فاكتور، نخرج ان دومي فاكتور، نجمعهم تجيني 3 سور 2، على جال عندي 1 بلس ان دومي دونك سي 1,5 هي 3 سور 2، 3 سور 2 ام ار او كاري. اذا هذه لينيرجي سينيتيك تاع الديسك. اذا لينيرجي سينيتيك توتال هي لا سوم دي دو تاع لا بار بلس تاع الديسك. مي اون رومارك هنا بلي عندي لينيرجي سينيتيك الي فونكسيون دو دو بارامتر، فونكسيون دو تيتا اون فونكسيون دو في، وحنا على بالي بلي عندنا ان سول دوغري دو ليبرتي. دونك واش نقدر ندير؟ نقدر هذه في نكتبها ان فونكسيون دو تيتا، وكنا حسبناها من قبل، كنا خرجناها، وبالتالي تولي عندي اون سول فاريابل اللي هي تيتا بوان. دونك كان عندنا في تساوي ال سور 2 زير تيتا، دونك في بوان هي ال سور 2 زير تيتا بوان ديريكتومون، وهذه هي اللي نعوضها، هي اللي نعوضها هنا باسكو او كاري تولي ال او كاري 4 ال او كاري تيتا بوان او كاري. هذه هي لينيرجي سينيتيك دو سيستيم اون فونكسيون دو تيتا برك، تيتا بوان قصدي. ثم توجور نخرج ان دومي اون فاكتور ونخرج تيتا بوان اون فاكتور باش نخرجها سو لا فورم اللي قلت لكم عليها ان دومي ام 0 تيتا بوان او كاري. دونك كي نخرج ان دومي اون فاكتور، نخرج ان دومي فاكتور تبقى 1 سور 3 ام ال او كاري، تبقى لي 3 سور 2 ام ال او كاري بيان سور فوا ال سور 4 ار. وشنو هو هنايا؟ نقدر نختزل ار او كاري مع ار او كاري، دونك تروح الار او كاري و 2 فوا 4 تولي 8، دونك نلقى هذه الاكسبريسيون هذه. دونك هنا راهي مكتوبه سو لا فورم تاع ان دومي ام 0، نستعمل هذا راهي من الشكل ان دومي ام 0 تيتا بوان اوكي. دونك هذه هي ام 0، هذه هي ام 0 تاعنا، هذه هي ام 0 تاعنا. دونك رانا ديتيرمينينا ام 0 بلا ما نروحو لا ديريفي والمشاكل هذوك.
بعد ما كملنا لينيرجي سينيتيك، نروحو لينيرجي بوتونسيال. في لينيرجي بوتونسيال عندي دوز انرجي بوتونسيال. عندي لينيرجي بوتونسيال الاستيك تاع بسبة لو غوسور، وعندي انرجي بوتونسيال دو لا بار بسبة لا فارياسيون دو لا هوتور تاع لو سونتر دو غرافيتي. دونك عندي دوز انرجي بوتونسيال. تاع لو روسور هي ان دومي كا اكس جي على جراهو لي لو بوين جي او كاري بيان سور. اكس جي هذا هو معروف لو تريونغل هذا حكينا عليه مقبل يساوي ار سور دو تيتا، كنا خرجناها مقبل. دونك نقدر نبلاسي ديريكتومون ان دومي كا ار سور دو تيتا لو تو كاري. هذه بالنسبه لينيرجي تاع لو روسور. وتوجور راك تشوفوا نكتب ان دومي نخرج تيتا وكاري ونخلي كلش اون فاكتور لداخل باش من بعد ندير ديريكتومون لو كا زيرو. دوكا خدمنا تاع لو روسور، بقات لنا تاع لابار. شوفوا لابار واش يصير لها. هاوليك لو سونتر دينيرسي وين كان؟ في لا بوزيسيون ديكيليبر قبل الحركه. لما تنسى الحركه بون بيان سور الارتفاع تاعو كان ال سور 2. لما تنسى الحركه السونتر دو غرافيتي الارتفاع تاعو ينخفض، اذا ينخفض باش. دونك اش تاعنا هو في الحقيقه ال سور 2. لا حبينا هذه في الحقيقه درناها من قبل بصح معليش نعاودو نذكرو كي تجي المناسبه. اش واش يساوي؟ يساوي ال سور 2 موان هاد لا غروندور هذه كنا نسموها اي لاش فيتو، كنا نسموها ا. دونك ال سور 2 موان ا، اش يساوي ال سور 2 موان او ا نقدروا نجيبوه من المثلث هذا. دونك هذا الوتر وهذا ا وهذه تيتا، دونك كوس تيتا نجيبوها بلو كوس تيتا. اذا موان ام جي اش هاوليك ا اللي حكيت لكم عليه، اش تساوي ال سور 2 موان ا. هاوليك لو تريونغل تاعنا، هاوليك ا ال سور 2، دونك ا تساوي ال سور 2 كوس تيتا. دونك اش يساوي ال سور 2 موان ا اللي هو ال سور 2 كوس تيتا. تقدر تخرج ال سور 2 اون فاكتور وتبقى لك 1 موان كوس تيتا. وكنا قلنا بلي 1 موان كوس تيتا واش تساوي بور دي فابل اوسياسيون تساوي تيتا كاري سور 2. دونك اش واش يساوي؟ يساوي ال سور 2 تيتا كاري سور 2. ونجي نعوضها في الانرجي بوتونسيال تاعي تولي موان ام جي ال سور 2 تيتا كاري سور 2. بيان سور ما حبيتش نسامبليفيها، ما حبيتش نكتب سور 4. عاجل نحتاج الان دومي هذاك راح نخرجوه باش دائما نكتبها ان دومي فوا كالكو شوز فوا تيتا او كاري باش هذيك كالكو شوز هي نسميها كا زيرو. دونك هنا هذه الانرجي عفوا هذه الانرجي دو سيستم، هذه تاع لو روسور وهذه تاع لابار، هذه الاستيك وهذه دو لا بوزونتور انرجي بوتونسيال نقصد. من بعد نخرج ان دومي هاوليك، دونك يخرج ان دومي من ناثان ونخرج تيتا و كاري. واش تبقى كا ال و كاري سور 4 هياك، وهنا تبقى موان ام جي تيتا و كاري سور 2. اجل ان سور 2 تخرج. دونك هذا الدخلاني نسموه كا زيرو راح يساوي هذا. دونك جبت ام زيرو وجبت كا زيرو. بعد ما كملت مع ام زيرو كا زيرو نروحو نشوفو لينيرجي دو ديسيباسيون. نورمالمون هنا عفوا نكتب لينيرجي دو ديسيباسيون. لامورتيسور راهو اكروشي في لو بوين بي، دونك ندي اكس بي ان دومي سي اكس بي بوين او كاري. اكس بي كنا حسبناها ولقيناها بلي تساوي 2 ار فوا في، دونك جو رومبلاس. وفي على بالنا بلي نقدروا نكتبوها فونكسيون دو تيتا كنا حسبناها من قبل. دونك نقدر نعوض في هنايا في او كاري رومبلاسيها بهذه او كاري. من بعد كي رومبلاسي نتحصل على هاد ليكسبريسيون هذه، هاوليك ان دومي هاوليك في بوان او كاري. دونك نقدر نقول باللي كي نعوض في او كاري بهذه نتحصل على هاد ليكسبريسيون هذه. بيان سور اللي راه يسقسي على الربعه هذا منين جا، هو كي درنا او كاري عجلها تولي 4
ار او كاري في بوان او كاري. كي نسامبليفي تبقى لي ان دومي سي ال او كاري تيتا بوان او كاري. دونك سي زيرو هو اللي يكون اونتر بارونتيز اللي هو سي ال او كاري. دونك هكذا جبنا الام زيرو، جبنا الكا زيرو، وجبنا السي زيرو. الاف ما كانش، دونك ما عندي اوكين فورس ابليكي هنايا، ماشي كيما ليكزيرسيس اللي قبله. هنا ما عندي اوكين فورس ابليكي، اوكان مومون، اوكين اكسيتاسيون. دونك ما كنا نروح نحسب لو طرافاي، ما عنديش ان فورس هنا اكستيريور نحسب لها لو طرافاي. تشوفوا كاع خدمنا بدي زينيرجي برك. ليكواسيون ديفيرونسيال دائما تكون دو سيت فورم. Il suffit de remplacer M0 بالإكسبريسيون اللي لقيناها، K0 بالإكسبريسيون اللي لقيناها، و C0 بالإكسبريسيون اللي لقيناها، وهذه تروح بزيرو. على جال ما عنديش سي ان سيستيم ليبر. دونك il suffit de remplacer برك ونلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون تاعنا. دونك هذه سي ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون تحصلنا عليها وكتبناها روماركيو بارابور ا تيتا. كنا قادرين نكتبوها بارابور في مثلا. بعد ما خرجنا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون نروحو نحسبو لا بيلساسيون بروبر. لافونتاج تاع لا ميثود اللي عطيتها لكم انه تقدر تحسب لا بيلساسيون بروبر بلا ما تلحق، بلا ما توصل عفوا واش يسموها، بلا ما توصل ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. على جال نتا اون فوا عندك كا زيرو عندك ام زيرو ديريكتومون تقدر تحسب اوميغا زيرو، ماشي بسيف تروح تخرج ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. دونك اوميغا زيرو كاري هي كا زيرو سور ام زيرو. دونك باش تجيب اوميغا زيرو لازم دير لا راسين وطبق ترومبلاسي برك بالاكسبريسيون تاعهم. لا ميم شوز بالنسبه لو فاكتور دامورتيسمون هو سي زيرو سور دو فوا ام زيرو وترومبلاسي شاك غروندور بالاكسبريسيون تاعها. اذا الى هنا خلاص لو كور تاعنا. بقى لنا ان طرافاي افير، ماذا بيا ديروه وترسلوه لي عن طريق الموقع. هاو كاين في الموقع باش تكون عندكم الفورمولير باش تبعث. ماذا بيا تبعثوه باه انا نشوف واش فهمتو واش ما فهمتوش. انا من طرافاي افير نقدر نعرف واش فهم الطالب واش ما فهمش، وعلى الضوء لو روتور دانفورماسيون هذا نعاود نشرح امور نركز عليهم اكثر بالنسبه لكم، ولا حتى بالنسبه لي تكرر بزاف نعاود حتى بالنسبه يعني في لي كور الجايين نعاود نركز عليهم اكثر. اذا نتمنى طرافاي افير هذا ديروه، وفي الموقع عندكم لو كونتاكت كيفاش تكونتاكتيوني. ماذا بيا تبعثوا لي لو طرافاي افير في الميل، عندكم لو ميل تبعثوا لي لو طرافاي افير نشوفوا باش نعرف اسكو يعني الناس فهمتني ولا ما فهمتنيش، ونعرف النقائص اللي كاينين. وحتى انا ماذا بيا حتى يعني اذا كان نزرب راني نزرب ولا يعني راني نهمل بعض النقاط، ماذا بيا ترسلوهم لي باش ناخذهم بعين الاعتبار ونحسن الكور هذا شيئا فشيئا. قبل ما نختم لكم لو طرافاي افير هذا، لو طرافاي افير الاولاني عندكم ان سيستيم. دونك توجور بور دو فابل اوسيلاسيون، هذه سينيس كيو برك سينيس تيتا نورمالمون مثلا. يقول لك ديتيرميني لينيرجي بوتونسيال سينيتيك كذا كذا، ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون وديديفير لا بيلساسيون بروبر لو فاكتور دامورتيسمون. دوزيام اكزرسيس يعجبني هنايا لانه ماذا بيا تتعلم تخرج ان موديل ماس روسور دون فريزوز. دونك هذه فريزوز عندك ان كور سوليد وراهو محطوط على ان كاوتشو كيما نقولوا باش ما يفيبريش، ايزولاسيون على لي فيبراسيون. خمو سيو تجتهدوا كيفاش تخرجوا لنا لو موديل ماس روسور تاع لو سيستيم هذا. اذا عندكم دو طرافاي افير ماذا بيا ترسلوهم لي باش نشوف واش فهمتوا واش ما فهمتوش. اذا وصلنا الى نهايه هذا الشابيتر بكل مقاطعه واجزائه. ان شاء الله نلتقي في شابيتر واحد اخر sur les vibrations des systèmes libres amortis. رجال ليبر امورتي درناها فتنا فيها، ان شاء الله نديرو ليبر امورتي وشابيتر انتيريسون مليح فيه بزاف حاجات تعلموهم. كي نكملو ان شاء الله كل خطره نزيدوها شابيتر. اذا الى هنا ينتهي هذا الدرس، الى درس اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.